أبرسل الود لجل الشعر وأغني، لجله أدوز لحن وعيد ميلادي، أبشترك فيه معنى والحكي مني، ولا المشاعر تكون أسمى مع الحادي، أول وتالي شعور الشعر ساكني، وكل الأماني معه بتسوق ميعادي، الجو ماكن وهذا الشعر ماكني، مو يومه إلا جميع الوقت مو عادي، لحظات عمري يعبرها وطن عني، حدودها الروح والإلهام بيغادي، لو بحتفل به بيقول بهالعمر هني، ولو احتضن كفتيها شوفها عيادي، الشعر نبضي مساحة بوح في سني، وفي يومه العالمي بهديه ميلادي.